les actionnaires. حنا شفنا بلي مرحلة الذهاب فريق مولودية وهران كان مهدد بالسقوط في الوقت اللي كان من المفروض كاع يجتمعوا المساهمين باش ناخذوا هذا الفريق. شفنا واحد راح لفرنسا، واحد جبد روحه، واحد انسحب، واحد كيفاش سيرتوا المرحلة هذه؟ ولا واحد اتصل بك؟ تواجبت. اي غادي ولا واحد اتصل بك قال لك راني هنا باش نعاونوا الفريق ولا واحد؟ ها هو غادي يواجبك، هو اللي كان معاهم كاع. بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم. Le jour où on a eu نهار اللي رشحنا درنا الرئيس مسيو جباري، mais ما بغى تا واحد يديها، تا واحد ما بغى يديها. En pleine réunion جمعنا كاع في رحبه en présence دراك représentant du والي مدير الشبيبة والرياضة، باللي قالوا كاع نتعاونوا على هذا الفريق، وكل ماتش يديه actionnaire هو يديه prise en charge totale. Bon monsieur جباري mais شاف حتى واحد ما بغى يقلبها. حنا الاولى درنا باش كاع même هو vota على بابا بالحاج احمد محمد باش هو يدير رئيس، ما بغاش. Bon mais ما بغاش donc شكون يديها؟ Bon هو il a eu le courage داها. Une fois كملنا l'assemblée, il a été élu monsieur جباري président de la SSPA. من الغدوه ما شفنا حتى حد، واحد ما قعدش. ولا la mission était trop difficile. وزيد نقول لك 90% كما ما هو باش يقول لك كانوا دايرين باللي المدير راهي en deuxième division. مهمة حريق داروها صاي جبدوا قال يقاروا، كانوا يقاروا غير مسيو جباري وانا رئيس النادي نهودوا معاها تحت ومن بعد يديروا ريانهم. صح الحمد لله رب العالمين، النية تربح، وربي جاب لنا رجل وفحل والله يعطيه صحته والله يعاونه. Il est والي d'Oran et en même temps je peux dire que premier président du Mouloudia avant monsieur Jabari. كاع الفضل يرجع للمس، ماشي زعما كان ما عندنا والي كما قال لك 62 يومنا هذا ما انا ما شفتش والي دار شادر، سموها opération sauvetage. عاونا بزاف بزاف باللازم. ثاني ما ننسوش quelques industriels في وهران grâce à monsieur الوالي عاونوا المولوديه، عاونونا وعاونونا bien comme il faut، نشكرهم بالمناسبة. والمدير، ونشكر المدير الصناعة والمدير الشبيبة والرياضة. Bon الفضل هذه المولوديه لا قعدت maintenue في ال nationale numéro 1 مسيو الولي. نزيدو عليها مسيو جباري pour le courage، خاطر sincèrement faut avoir هذا ال courage. Équipe فيها 27 مليار وتحت ما شكون غادي يقرب؟ ما كاش اللي يقرب. ماشي parce que راه قدامي، c'est la vérité. نشكرو ثاني عاوننا مع المسيو الوالي المدير الشبيبة والرياضة والمدير الصناعة. كاين في الهضرة برا الدور يقول لك النادي الهاوي السياسة راه يمد الدراهم للشركة. هادو ماشي دراهمي، دراهم الدولة. انا عندي وثيقة رسمية مسنيها مسيو الوالي. الدراهم هادو ماشي تاوعي انا نعطيهم لها انايا. مسيو الوالي مسنيها وين يقول هاد الدراهم يدخلوا السياسة، من السياسة يدخلوا la SSPA يترونزيتو. وانا ومسيو الجباري حنا قلت لهم متفاهمين، ماشي متفاهمين. لا ولا وثائق مسنيها مسيو جباري رئيس النادي الهاوي وال trésorier à titre de prêt. هما راهم هنا. كاين بعض الاعضاء، وانا باش ثاني نشكر بالمناسبة اعضاء النادي الهاوي، parce que الدراهم مش نمدوهم الى la délibération des membres du CSA عندي سينياولي باش نمدوها. هذا ماشي صوالح اللعب غير تمد من راسك. المهم قلت لك شكون عاونوا المولوديه باش ما نعاودوش في المستقبل يقول لك حنا ولي تلقاه رانا هنا. كاين وثائق رسمية، كاين الوالي، كاين مسيو جباري، كاين مدير شبيبة ورياضة و les industriels تاع وهران والمدير الصناعة. هادو واحد اخرين ما كانش اللي يمد 20 دور من جيباه. ايش هذا الحقيقة؟ نشكروا بزاف بزاف سي عبد القادر عمراني، mais vraiment دار un changement كبير في المولوديه. تبغي avec le staff technique تاعه. وليت تبي تدخل l'hôtel عند المولوديه تشوف le staff technique مع les joueurs تفرح. تفكرت المولوديه تاع بكري. نذكر ثاني مسيو جبور اللي مسيو جباري زيفطه mission، هو اللي دار اتصالات مع مسيو عمراني وجابه المولوديه. ونشكر ثاني staff médical ثاني، ils ont fait un grand travail، بدون ما ننسى لجنة الانصار، عاونونا في l'organisation، هذاك الستاد ولا يتعمر ولا يسمعوهم ويستفوهم، شكرهم بزاف بزاف. ولاد المولوديه تاع بصح وعاونوا parce que يبغوا الفريق. درك راكم تهضروا على الديونات، ما الديونات راه كاينه خطه راهي دايرينها مسيو جباري avec monsieur الوالي، ان شاء الله après les Jeux méditerranéens كلشي يسلك ان شاء الله. انا كاين بزاف يقول لك النادي الهاوي الرئيس ما بغاش يدير l'assemblée، راه خايف، كلشي bilan مديور، مدفوع la ولايه، مدفوع ال DJS، مدفوع ال trésor، باش نخاف؟ je suis le premier président du مولوديه من 46 اليومنا هذا، كملت la saison عندها 1 مليار في ال compte، 1 مليار في ال compte تاعها. je vous invite، كيما راكم اختاروا زوج ثلاثة يروحوا معايا البنكه، numéro compte خرج لكم مليار، كاين مليار في ال compte تاع ال CSA، باقي مليار. ça fait 6 mois تفاهمت avec monsieur جباري، درنا une convention، j'ai pris les jeunes du مولوديه من ال U11 ل U19، prise en charge totale، راهم خالصين دروك دورو تالي ما يسالوش دورو، تنجموا تقدموهم برا تهضروا معاهم. ثاني بالمناسبة كما قال لك نشكروا juniors تاعنا داو البطوله، les cadets داونا تاعنا بطوله، عندنا réservoir، الله يبارك. شرفونا وفرحونا ان شاء الله. il faut investir عندنا، عند ولادنا، عند les jeunes تاعنا. كاين ها يقول لك الوهر منا وين دينا la coupe d'Algérie monsieur جباري، اخ ما عقلي l'équipe اللي لعبت في ال seniors، ما كنتش عقلي عليها اللي دينا بها les titres، نعطيهم لكم. ها فوسي، لباه، بالعتويشي، بالوزاني، مشري، بابي، هذوك كاع ولاد الفريق دينا بهم les titres. on doit travailler في الفريق تاعنا، ونزيد يليق نتحدوا، ما دامنا ما اتحد نتحدوا، هذه équipe تاع وهران تاعنا كاع تاع المولوديه، خلوا الناس تخدم. اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله، نقولها لكم هنا devant tout le monde، يخلوا ال calme ويخلوا الناس تخدم، العام الجاي تكون عندكم فريق ان شاء الله تاع العوايد، نفرحوكم ان شاء الله. concernant l'effectif، جواره، شكون يجي شكون يروح، la responsabilité ترجع الى ال staff technique à leur tête monsieur عمراني. قال ها تجيبوا لي نجي، قال ها la liste، ها la liste، و déjà y a des contacts. بارك الله فيكم. اجر يعيط له. واه قال يكمل معايا السيد، قال يكمل. يكمل معاه. واه. تاع l'assemblée نعرفوا غير على ما درتش l'assemblée تاع amateurs وقتاش مع والديهم. l'assemblée ماشي انا درت طلب للشبيبه والمدير الشبيبة والرياضه، كانوا معايا بعض ال انا toujours ندي معايا ناس باش يسمعوا بودنيهم. les bilans تاعي 2021 محطوطين في la ولايه، في ال DJS، في ال trésor. انا بدا بيا كان درتها وكملت وتهنيت منها، حاجة ما تخوفني. تعرف باش نخاف انا en tant que président du CSA؟ كراني غادي نصور 50 مليون في الشهر وغادي يقولوها لي، نقول نبكي يا صاحبي نموت. هادو اللي راهم مساكين، يا تعرفوا ال mouvement كي يتمشى، كان عندهم salaire، كان عندهم salaire راح لهم، وصلوا وين كراو حتى الحوانيت تاعهم باش ياكلوا. انا fonctionnaire خدام الدوله. نهار l'assemblée ان شاء الله تاع ال bilan moral financier قعدت تبارك الله، ما قعدتش نروح لداري ولا مشكله. قال لك c'est une décision des autorités، ماشي غير المولوديه، كاع les festivités كلشي يندار مور الالعاب الابيض المتوسط، وكلشي راه واجد، bilan واجد، كلشي واجد، positif، باقي 1 مليار في ال compte. هذا يخلي لهم مليار ان شاء الله، هذه قهوة يشرب له. ايوه. كان غير لا تسمحوا لي، كان غير نقطة خفيفة باغي نزيدها، كنا على بالكم الاخ المتحدث من ترشح en qualité du président du CSA، CSA كانت 300 مليون، داروها en 2010 300 مليون. صحيح تفاهمنا، ما ماشي تفاهمنا، سيادة الوالي وجماعه و les autorités و monsieur جباري، راه عندي وثيقة رسمية ان شاء الله. Le CSA ولا match غادي يولي majoritaire avec 20 مليار 300، عمرها ما صارت. صاي فهمتني دروك؟ شو ال CSA le poids اللي غادي يولي عندها، ماشي ال CSA تاع المولوديه 300 مليون غادي تولي 20 مليار. نعم، كاع الدراهم يعطوه لنا la ولايه، les investisseurs هادو هما غادي يفوتوا، خاطر بديناهم à titre de prêt، يولوا ال CSA. صاي خويا، هاي باش هادي باش يكون على بالك. تفضل تفضل. مانيش عارف لا جبتها معايا هذه الوثيقة، mais نقدر نشوف خويا نقول لك. شايله هذه شايله؟ قال لك الدراهم شحال اللي طلوا ولاية عطاتنا. لا جبتهم معايا، ما نكذبش عليك. نبغي نعطيك un chiffre، ماشي نبغي نعطيك un chiffre exact، انا اللي لازم نعطيك تاع les investisseurs. Les investisseurs يعطوا في 7 مليار. Une moyenne de 18، entre 18 et 20 milliards. هاي؟ Oui خويا. بلا les investisseurs، dans les 25 مليار هكا une moyenne، بصح انا عندي كلشي غير ما جبتهاش معايا. نعم نسموه. ماشي غير يجي، يعني قلت لك باللي انا المتحدث، تروح معايا غدوه قارك نتلاقى معاك نديك للبنكه تلقى باللي انا خليت، راني مخلي لدروك لاني نهضر معاك 1 مليار في ال compte، راهي باقية في ال compte، عمرها ما صارت في المولوديه. كانوا mais يعرفوا باقي 15 يوم داك يشرملوا دوك الدراهم، انا قاعدين compte راه مازال فيه باقي فيه الدراهم. طيب ومساكين هادو لما يدوروا ال pétition والكواعط والدنيا وهذه، حبسوا دوك ديروا l'assemblée، بغاو يدوا على رواحهم، حبسوا. تجي شركة لا اسمح لي، لا راني نهضر على السياسة. المولوديه شو غادي نفهمك؟ اليك شركة المولوديه باش تتمشى وتلعب parmi les trois premiers dans le désordre، تنجم تكون تدي ال championnat، تنجم deuxième، تنجم troisième، اليك 70 80 مليار. كاين واحد هنا في يحط 80 مليار غدوه يجي نبلاصوه. هاي يتقدم هذا اللي عنده 80 مليار غدوه نسني ولا نحطوه président. كما قال لك غير 40. الهضرة كاع نعرفوا نهضروا. نعرفوا نجمعوا في القهاوي ونرونوا كاينه، بصح مين تجي في الصح كما قال لك واحد ما قدمش كاع هربوا. والله واحد ما قدم. نعم؟ قال لك انا حطيت 10 مليار 15 مليار 25 مليار. اسمع لي اسمع لي اسمع لي اسمع لي. سمعنا des anciens présidents اللي قال لك انا 20 مليار انا حطيت في المولوديه؟ سمعناهم. كاش انا نواجبك درك ما كاش هذيك ما كاش. راني نواجبك هذا اللي يجيبها لي قبلني 10 مليار. مش عارف هذا وين في المنام ولا وين حطها؟ ها؟ هذه هذا سمعنا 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 تاع شواله. كاش كان ولا فهم مليار. بارك كاينه وثيقة ثاني هنايا تاع الوالي مسنيها، واحد ما يديش 20 دورو. هو نقعدو غير قال لي غير يجي يدي ويروح، غير يجي يدي ويروح. هادي مولدي ما ترفدش روحها هكا. مولدي خاص اللي يعطيها، اللي يمدلها، اللي يعاونها. برك هادي موسى ما بقاتش البقرة يتخرج الدم، ما بقاش الحليب. سمعت خلعتني قلت لي 10 مليار 20 مليار واحد راهم يسالوا، ما فهمتش انا 10 مليار تاعش. هو فاميلا يروح عندنا 17 joueurs. سمعتوا غادي نسمع هضر وكان هذه الهضرة. فهمنا حاجة، انا الحسن رايد على السياسة اكثر من راسميه. ايوا طحتوا على السؤال شباب، غادي نفهمك غاية كاع. واحد الوقت الدراهم كانوا يدفيروا في ال SSPA شركة، درك راهم يدفيروا في السياسة. والسياسة طاحوا مع هتلر ما يدوروا ما يمدهش. هكا اصلا ما نمدش 20 دورو، اقسم بالله ما نمد 20 دورو. الاولى حرام عليا، حرام نمد الدراهم تاع الناس تاع الدولة دايرة فيا ثقة. هي هضروا ولا يقعدوا دوك راهي مشرشيه دعوه تاع شواله ولا دروك هذيك يليق لهم. قلت لك déjà انا راني مخلي 1 مليار، كي يديروا له يديروا له مليار. بصح انا ثاني ندير حساب انا غير مليار هذا غير قال صاي يكملوا معاه ينفيريه لل SSP، ادوه عطوه لل joueurs خلصوا به، خلي لهم والو. حاجة عندك باش تكمل العدد تاعك ولا عياو؟ شنو هما؟ عندك نيه باش تقعد العام الجاي تكمل في المشروع تاعك ولا؟ انا مولوديه، نبغي المولوديه. لا ان شاء الله مع مسيو جباري وجماعه والناس اللي عندهم النية وصنعنا فريق ان شاء الله مع المدرب سي عمراني عبد القادر ان شاء الله يبارك في المستوى. تشوف joueur ات دعوات discipline، كي يلبسوا، كي ياكلوا، كي يجمعوا الحسمة، c'est un plaisir. مش يعني نشكر فيها، نقول في الحقيقه. كانت عندنا فريق اللي قلت لك نلعبوا première، deuxième، troisième place. راني قاعد نموت مع هذا الفريق. لا علاش شفت فيها خبت لبت اخويا، نروح خير. هذا العام شوفرينا والله وصلنا ما رقدناش في الليل سيدي. خاطر قعدت انا ويوسف في البيرو تاع 3 تاع الصباح وحنا نحسبوا، تهبلنا سيدي. نجيبوا un، نجيبوا deux points من تهبل ولا صاحبي. والناس قاعدة برا، واحد قاعد ببرية pétition يدوروا بها في القهاوي، هي سنيو باش نقلعوا الرئيس النادي الهاوي. طيب باش نقلعوا واحد وهراني، واحد حمراوي يبغي المولوديه، جده من 46، بوه من 62 وهو من 78، وهذا اللي حوس يقلعني داخل الوهران 71. شو الدواء كي دار la différence ما بيني وبينه؟ كاينه غير واحد حاجه، قلت لا هو يحط 10 منا وهو 10 منا ويسربي. انا ما نسربيش، انا ما نسربيش، انا ما والو، انا عندي ال salaire تاعي عايش به. ها هو يوسف راه président، رانا في 30 عام، قول لك نهار ديت 20 دورو، الحمد لله. تفضل خويا بابي. واه هذه على بالنا بها. ها هذاك اللي قلنا باش يتسقم لي يلقاه بها والو والو، 50 مليار صحيح، 50 مليار وزيد 30 مليار تاع ال joueurs راهم يسالوها 80 مليار. ما نقلعوش كاع، نروحوا لديالنا نرقدوا خير كاع. هذيك اللي قلنا نكروه كاش ما ها كمل، ها زيد كمل. هذاك ان شاء الله غادي نديروا des annonces. كان يبغوا يجيو شركات قوية لا بغا étrangère نتعاملوا معاها، نكروه لها، ايوا هي يدو يخدموا ونديروا معاهم ال contrat. كلشي مبني على شركه، ما كاش شركه. ها؟ شو ولا؟ كلشي على شركه. غادي نزيد غير هذه ونكمل صاي. زيد زيد. يا جماعة هضروا شويه، نهضروا شوية المفيد. المولوديه عافرت. شو ولا؟ CRB، CRB الله يزيدهم، budget تاعها 220 مليار في العام. طيب ال MCA 230 مليار في العام، l'USMA 185 مليار في العام، CMC 80 مليار في العام، ثورة 80 مليار في العام، مولوديه 30 مليار. كي تقابلهم هادو هادي الصح.